السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ديالي نشوفوا واحد ليكزارسيس، يعني ليكزارسيس الثاني كونسيرنون الشابيتر ديال لي طورسور اللي ديجا درت الفيديو ديال الكور قبل. دونك عندنا واحد الشون د فيكتور، لي كومبوزون ديالو هما هادو. شنو قلنا في لا كيسيون الاولى؟ انا حطيت ليكزارسيس في الاول ديال الفيديو. دونك في لا كيسيون الاولى شنو قالوا لنا؟ pour quelle valeur de t le champ vecteur vt est-il un torseur؟ يعني شنو هما لي فالور ديال t باش يتحقق لنا واحد الشرط على vt باش يكون ان توrseur. اش كيعني ان توrseur؟ اش كيعني اول حاجه ان توrseur؟ est un torseur équivalent à شنو خاص يكون هاد لو شون د فيكتور يكون équipe projectif. Le champ VT est équiprojectif. Équiprojectif ou là antisymétrique. فاش كنقولوا équiprojectif راه équivalent à antisymétrique، ولا فاش كنقولوا antisymétrique كتعني انه équivalent. دونك راه كاين واحد l'équivalence ما بيناتهم. دونك باش يكون عندنا هاد فيتي ان تورسور خاص يكون لو شون ديال لي فيكتور خاص يكون اون ايكي بروجيكتيف، سيتادير شنو هي العلاقه ديال ليكي بروجيكتيفيتي؟ كيلكو سوا ولا نديرو سوا ناخدو واحد لو بوين عطونا ديجا واحد لو بوين بي، سوا بي لي كوردوني ديالو هما اكس ايغريك زد، وناخدو او. فاش خصنا ناخدو بوين تناخدو اسهل بوين اللي هو او، حيت عندنا لي كوردوني ديالو هما 0 0 0. فوالا تيكونوا عندنا دو بوين. ليكيب بروجيكتيفيتي كتقول لنا ان لو فيكتور او بي برودوي سكالير لو شون ديال واحد من هاد لي بوين ديالو او شنو كيساوي لو ميم فيكتور او بي فوا لو شون ديال لو بوين الثاني اللي هو بي. هذه هي العلاقه ديال ليكيب بروجيكتيفيتي. دونك نعوضو بلي كوردوني ديالهم. عندنا لي كوردوني ديال الفيكتور او بي هما لي كوردوني ديال بي موان لي كوردوني ديال او. دونك في هاد لوكا عندنا او هي صفر، دونك كتبقى لنا هنا واحد فيكتور اكس ايغريك زد هما لي كوردوني ديال بي. برودوي سكالير لو شون، هاد لو شون في لو بوين بي في لو بوين او. دونك هنايا هاد اكس ايغريك اي زد خاصنا نعوضوهم بلي كوردوني ديال او اللي هما 0 0 0. شنو يبقى لنا؟ بقى لنا في اكس بقى لنا 1 0 ناقص 4 على 3. دونك هادشي كامل في لاباز اي جي اي كا، هادي كذلك في لاباز اي جي كا. فوالا نسيت ما درتهاش هنا، ها هي درتها اي جي كا. فوالا شنو كيساوي الجانب الاخر؟ عندنا اكس ايغريك زد، وعندنا لو شون في لو بوين بي هما هادو اللي عطاونا 1 زائد 3 ايغريك ناقص تي زد ناقص 3 اكس زائد 2 تي زد ناقص 4 على 3 زائد تي اكس ناقص تي او كاري ايغريك. فوالا دونك نحاولو نرجعو هاد لابارتي هادي لهاد الجهه ونعملو بهاد لو فيكتور هذا اكس ايغريك زد. دونك باش نعملو باكس ايغريك زد شنو تيبقى لنا؟ كيبقى لنا هاد الفيكتور هذا اللي هو 1 0 ناقص 4 على 3 هذا فيكتور ناقص هاد لا كونتيتي هادي هاد الفيكتور هذا. دونك نديرها ديريكسيون 1 ناقص 3 ايغريك زائد تي زد. دونك رجعت هذا هنا، هاد لابارتي كامله رجعتها هنا وعملت بهاد الفيكتور ودرت الفرق، يعني تكون يكون عندي هاد الفيكتور ناقص هاد الفيكتور هذا، دخلت لي كومبوزون باغ كومبوزون. دونك تكون عندنا موا مع الموا هي بلس 3 اكس موان 2 تي زد. هنايا تكون عندنا عاوتاني زائد 4 على 3 ناقص تي اكس زائد تي او كاري ايغريك.
هادشي كامل شنو كيساوي صفر، حيت لا كونتيتي رجعت لهاد الجي. بعد نديرو لو برودوي سكالير. دونك هنا اولا تمشي هاد الواحد مع الواحد، ناقص 4 على 3 مع ناقص 4 على 3، بقالنا اكس ناقص 3 اكس ايكغيك زائد تي اكس زد. ندوزو هنا راه كاين لو برودوي سكالير فهاد لا باز هادي. دونك فاش نديرو هاد الكومبوزون لي سويفون اي نضربوها في هاد لو كومبوزون لي سويفون اي مع اي البرودوي سكالير كتعطينا واحد، دونك هنا كتكون واحد. وفاش نديرو اكس نضربها في جي، اكس راه سويفون اي مضروبه في هاد الكومبوزونط هادي لي سويفون جي راه كتعطينا صفر، حيت اي بيربونديكولير مع جي. مفهوم؟ دونك كتبقى لنا هادي فوا هادي وهادي فوا هادي وهادي فوا هادي. دونك ايكغيك هنا زائد 3 اكس ايكغيك ناقص جوج تي ايكغيك زد. هنا عاوتاني زد يعني ناقص تي اكس زد زائد جوج تي او كاري ايكغيك زد كتساوي صفر. هادشي كامل كيساوي صفر. عندنا واحد الكومبوزون اللي غنمشيو، هادي غتمشي مع هادي، عندنا ناقص تي اكس زد غتمشي مع تي اكس زد. شنو يبقى لنا؟ يبقى لنا جوج تي او كاري ايكغيك زد ناقص جوج تي ايكغيك زد كيساوي صفر. عفوا مكايناش جوج هنايا، هنا راه مكايناش جوج، كاينه زد، كاين تي او كاري، تي او كاري زد ايكغيك. دونك هنا تي او كاري ايكغيك زد كذلك. دونك نعملو هنايا ب تي زد ايكغيك، قلنا تي زد ايكغيك عامل اش، بقالنا واحد، بقالنا تي ناقص جوج، تي ناقص جوج كتساوي صفر. عندنا زد و ايكغيك راه نون نول، يعني هما لي كوردوني ديال بوان بي. دونك كتبقى لنا تي فاكتور تي موان دو ايكال زيرو. دونك فهاد ليغاليتي هادي عندنا تي موان دو ايكال زيرو دو تي ايكال زيرو و تي ايكال دو. دونك هادو هما لي فالور ديال تي اللي لقيناهم. علاش دابا هاد لي فالور لقيناهم؟ باش يكون داك لو في ان تورسو، يعني باش يكون في تورسو خاص تكون تي ايكال زيرو او بيان تي ايكال دو. دونك فوالا هادشي اللي كاين في لا كيسيون الاولى. ندوزو لا كيسيون الثانيه. شنو قلنا؟ lorsque V est un torseur, calculer son vecteur et préciser si ce torseur est éventuellement un glisseur ou un couple. فاش يكون هاد V un torseur خصنا نحسبو الفيكتور ديالو، يعني الفيكتور ديالو هو لا ريزولطونط، هي لا ريزولطونط ديال واحد التورسور. دونك اون بوز دونك في تي مثلا تورسور، لي كومبوزون ديالو هما champ de vecteur V T و la résultante R. شنو قالوا لنا؟ lorsque V est un torseur، فاش يكون هذا ان تورسور، امتى قلنا غيكون ان تورسور؟ في لي فالو ديال تي، الا كانت تي كتساوي صفر اولا تي كتساوي جوج. دونك نبداو باول كا، نديرو بوغ تي ايكال زيرو. دونك لو كان الاول فاش تكون تي ايكال زيرو، في زيرو غيكون عنده le vecteur de champ V0 و R سميوها R0 هنا RT. فوالا R0 avec V0 دو P مثلا. فوالا ناخدو هنا دو P دو بوان P دو بوان P. V0 دو بوان P عنده دي كومبوزون اللي هما X Y و Z. شنو هما هاد لي كومبوزون هادو؟
ديال زيرو، يعني فين ما شفنا تي في ليكسبرسيون اللي قبل نعوضوها بزيرو في هاد ليكسبرسيون. دونك انا تبقى لنا واحد زائد 3 إيكغيك ناقص صفر فوا زد اللي هي صفر، إيكغيك تبقى لنا ناقص 3 إكس زائد صفر، هنا ناقص 4 على 3 صافي زائد صفر ناقص صفر، هنا عندنا تي. دونك هذا في لو بوان بي، هذا لو شون دي فيكتور، و ار زيرو نعطيو هادي كوردوني هما اللي بغينا نجبدوهم، ار ان نسميوهم ار ان ار دو و ار تروا. فوالا شنو تنعرفو على هاد لو شون، على هاد لو طورسو، هذا خلاص راه طورسو، يعني فاش كانت تي كتساوي صفر يعني راه طورسو، يعني هاد لو شون هذا شنو نقدروا نقولوا عليه، سي ان شون اونتي سيميتريك. دونك العلاقه ديال لو شون اونتي سيميتريك كتقول لنا بور او كوردوني ديالها صفر صفر اي بي الكوردوني ديالها اكس يكريك زد، عندنا العلاقه التاليه في الانتي سيميتريك. دونك تنديرو في ديال او مثلا في زيرو كتساوي، دونك ناخدو هنا بي في زيرو ديال او. هنا ما كاينش مشكل يعني انك تسبق لو شون ديال بي او لو شون ديال او، ولكن كاين فرق في لو فيكتور اللي غدير هنايا، خاصك دير هاد لو بوين عاد هاد لو بوين يعني او بي، داكشي باش درت او بي باش تجينا شويه مقاده. دونك هنا ار زيرو فوالا. دونك بي هما لي كوردوني ديالها هما اكس يكريك زد، دونك هذا هو لو شون ديالها. دونك نكتبو هنايا واحد زائد 3 إيكغيك ناقص 3 إيكغيك ناقص 4 على 3 كتساوي في زيرو ديال صفر. دونك لي كوردوني ديال او عفوا الكوردوني ديال او هما صفر صفر صفر، يعني فيما شت اكس و إيكغيك و زد غنعوضهم بزيرو. دونك شنو تعطينا هنايا؟ تعطينا واحد صفر ناقص 4 على 3 زائد اش، زائد لي كومبوزون ديال هاد الفيكتور هذا R1 R2 R3 برودوي فيكتوريال كومبوزون ديال او بي، يعني لي كومبوزون يعني اكس ناقص صفر إيكغيك ناقص صفر و زد ناقص صفر، يعني هنا اكس إيكغيك و زد. فوالا دونك دابا نحاول نرجع هادي هنا حيت كاين البلوس، نحاول نرجعها هنا وندير موان. دونك غنحسبها شنو يبقى لي هنا. دونك الكومبوزون الاول ناقص الكومبوزون الاول في هذا الفيكتور هذا غتمشي واحد تبقى لنا 3 إيكغيك ناقص 3 إيكغيك ناقص 3 إكس ناقص صفر هي ناقص 3 إكس، وغادي تبقى لنا صفر كتساوي. دابا نديرو لو برودوي فيكتوريال. دونك كنعطيو هذا تبقى لنا ار دو زد ناقص ار 3 إيكغيك، نعطيو الثاني ونديرو الموا. دونك عوض ما ندير الموا غنقلب، يعني عوض ما نسبق هادو غنسبق هادو. دونك ار 3 إكس ناقص ار 1 زد. دونك نعطيو ثاني السطر الاخر تبقى لنا ار 1 إيكغيك ناقص ار 2 إكس. دونك باغ انالوجيك نخرجو لي فالور ديال ار 1 و ار 2 و ار 3. دونك هنايا 3 مضروبة في إيكغيك، شناهي الحاجة اللي مضروبة في إيكغيك هنا هي موان ار 3 حيت هنا كاين الموان هنا راه بلوس. دونك ار 3 كتساوي موان 3. نجيو للسطر الثاني اكس فيها ار 3. دونك هنايا عندنا شي غلط هنا، ار 3 هي هادي، دونك اكس ار 3 هي موان 3. وندوزو ل ار 2، هنا ار 2 مضروبة في اكس، هنا ما كاينش اكس يعني هنا صفر، و ار 1 مضروبة في إيكغيك، هنا ما كاينش إيكغيك يعني صفر. دونك لا ريزولطونط ديالنا الكوردوني ديالها هي صفر صفر ناقص 3. دونك كيما كتلاحظوا هادي راه ديفيرون دو فيكتور نيل، يعني ما كتساويش صفر. شنو كيعني ان لو طورسور ني با ان كوبل. داكوغ، يعني فاش تكون عندنا هاد لا ريزولطونط ديفيرون دو زيرو تنقولوا ان لو طورسور ني با ان كوبل. الوغ
Le torseur n'est pas un couple. Voilà, حيت قالولنا préciser la nature ولا préciser si le torseur est un glisseur ou bien un couple. دابا حسبنا ان كوبل، لقيناه زعما حسبنا لا ريزولطونت لقيناها ديفيرون زيرو، يعني ماشي ان كوبل. بقاتنا دابا نشوفوا واش ان غليسور ولا لا. دونك خاصنا نحسبوا لا فاريونت لانفاريونت سكالير اللي هي لو برودوي سكالير ديال فيكتور دو شون دو فيكتور في اي بوين. ممكن تاخذ هنا اي بوين، دونك حيت لانفاريونت كتبقى انفاريونت يعني ما كتغيرش. دونك انا ناخذ لو بوين اسهل بوين اللي هو او. دونك الفيكتور دو شون في البوين او شنو كيعطينا؟ هو هذا كيعطينا 1 0 ناقص 4 على 3. برودوي سكالير ديال لا ريزولطونت 0 0 ناقص 3 كتعطينا 1 0 0 كتبقى لنا 4 ديفيرون 0. دونك لو توrseur V0 نسميه V0، انا هنا غير سميتو V0، ني كوبل ني غليسور. يعني هاد لو توrsور ماشي كوبل ماشي غليسور.